ثانية تأخرنا كالعادة. أنا بعرف شيء واحد، هذاك ليش يتأخر؟ شو يسوي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. عشان شي أنا مقضي وقتي يا سلعب. ها؟ أكومة؟ أنت شو جايب منك؟ والأغرب من هذا، أنت ليش جايب الأغراض المطلوبة؟ أنا كنت جايينك زيارة وحصلت واحد عند الباب شكله كذي تقول حرامي ولابس غطاء على راسه ولابس نظارة شمسية، ووصاني عشان أعطيك هالأغراض. أها، ما قال لك شيء ثاني؟ شيء له علاقة باسمك؟ لا بس قال لي عطى وجه الطشت. أنا ويا طشت؟ أوكي ما عليه، أنا بروح المرة الجاية. المهم أنت سلم الأغراض وبرايك كان أنت بتروح لأني مشغول الحين. لا والله أنا جايينك زيارة وتعطيني كاش في الوي؟ أنت ما عندك إكرام للضيف؟ يعني أنت ما لاحظت؟ بدينا حلقة الردي وطولنا وايد في الدردشة. تعرف شو الشعور؟ بدش وياك بهالحلقة لأنك واضح بتتكلم عن الحب سيجا ساترن الفخم. تدش وياي؟ ما يحتاج، شخص واحد يكفي. أنت عليك تسلم الأغراض وأنا علي باقي، خلاص توكل. خلاص عيل، بردم حق الريال ما أدري حرامي ما أدري شو من شخصية خلاص قدم وياي. مشكلة شو النحاسة، واحد ما قدر ياخذ راحته بروحه. عيل استلم. شكلي بس مجنون من كثر ما تلوعب الأغراض على راسي. والحين إن شاء الله بنستعرض لكم الجهاز مع اكسسواراته. شو جي متقدم حلقة؟ البس شيء على راسك. شو الكاب هذا؟ انت ماشي حالك، ما عندي كاب ثاني له علاقة بسيجا، ماشي حالك بهذا. حد قاعد انت بدون كاب؟ اوكي ويطشت. جهاز السيجا ساترن، هالجهاز اللي يعتبر خليفة للجهاز الناجح السيجا جينيسيس. لكن هل هالجهاز كان ناجح مثل سابقه؟ لا للأسف، كان أقل نجاحا منه بفرق. هالجهاز نزل في سنة 1994 في اليابان، ونزل في أمريكا بعدها بسنة. سيجا كانت تحاول تنافس سوني بشدة وقت الإعلان عن الجهاز في معرض E3، لكن في مؤتمر سوني كان في تصريح جاء نفس الصاعقة على سيجا لما أعلنوا عن سعر جهاز البلاي ستيشن الرخيص واللي كان بالسعر $300. هالشيء خلى سوني تكسب منافسة بسرعة، وبذاك الوقت السعر يعتبر عامل مهم جدا. المشكلة الكبرى بعد في مشاكل بداية سيجا وفي كل أقسامها، وما كانوا على وفاق دائم. يوم نزل جهاز السيجا ساترن باليابان، نزل جهاز السيجا 32X بنفس المدة، طبعا بأمريكا أقصد، وهو أساسا مجرد طرفية لجهاز السيجا جينيسيس وما يعتبر حتى جهاز جديد. وبصراحة هالطرفيات ما كان لها أي داعي نفس السيجا 32X والسيجا CD، والسبب هو خسائر سيجا. فكرة السيجا ساترن إنه يكون جهاز 32 بت، وسيجا أمريكا عرضت الفكرة بحجة إن جهاز السيجا جينيسيس ناجح جدا، وبالتالي صدر طرفية 32 بت، بس الطرفية فشلت. عموما نرجع للجهاز السيجا ساترن. في أنواع عديدة من الإصدارات الخاصة بالجهاز على وقته، ومعظمهم بأسعار غالية جدا. وقت ما كان هو ينافس البلاي ستيشن 1، البلاي ستيشن كان مكتسح بشكل كبير جدا، وهالشيء خلى سيجا اليابان تضغط على سيجا أمريكا وتعجل في إصدار الجهاز بأمريكا. لكن رغم أن الجهاز بدأ بداية جيدة، العائق الأكبر هني كان السعر. الجهاز كان أداء جدا سيء في أمريكا على خلاف اليابان، وحتى مكتبة الألعاب اليابانية أكبر من الغربية. الجهاز باع ما يقارب 9 ملايين وحدة عالميا. طبعا ناهيكم أن عملية التطوير عليه مش سهلة على خلاف البلاي ستيشن. عموما بعيد عن هذا، هالشيء ما يخلي جهاز السيجا ساترن سيء. هو جهاز ممتاز بشكل عام وفي مكتبة ألعاب حلوة. خل أذكر معلومة طريفة بخصوصه.
يوم سيجا تسوق الجهاز باليابان كانت تسوقه بشخصية الساغاتا سانشيرو، واللي هي شخصية دعائية بس للجهاز على التلفزيون. 遊びの道に魂込めた一人の男が今日も行く。真面目に遊ばぬ奴らには体で覚えさせるぞ。セガタ三四郎、セガタ三四郎、セガ三四郎。تويا! بصراحة شغل حلو ويضحك، وفي وايد فيديوهات عنه. الحين بنستعرض لكم الجهاز بشكل مفصل. تصميم الجهاز بصراحة جميل، وتحس انه فيه هيبة وفخامة في التصميم، وحجمه اكبر شوي من جهاز البلاي ستيشن. سيجا برأيي الشخصي من احسن الشركات اللي تسوي منظر جميل لأجهزتها، لانها فاهمة ان منظر الجهاز عامل مهم عشان الزبون ينجذب له. بس طبعا معروف بشكل عام ان المنظر مش كافي، في كل الأحوال تصميم الجهاز جميل وعصري. والحين بنسوي انبوكسنج للجهاز. هذا زر التشغيل، وهذا زر فتح غطاء السي دي، وهذا زر الإعادة. في خلف الجهاز هذه فتحة لتوصيل كيبل كهرباء، هذه فتحة الAV وتقدر تستخدم وصلة السكارت عشان تفعل الRGB. هذه كوميونيكيشن كونكتر، هذه فتحة لتركيب اكسسوارات إضافية نفس الفلوبي ديسك حق خاصية الحفظ، وهي نزلت في اليابان بس، ووصلة تنشبك بالجهازين بنفس الوقت عشان اللعب الجماعي على الجهازين في غرفة واحدة وعلى شاشتين، نفس اللي تكلمنا عنها في حلقة بلاي ستيشن. وتقدر تستخدم هالفتحة في خواص خاصة بالإنترنت وغيرها من الأشياء. في الجهة اليسرى من خلف الجهاز في غطاء بطلة، وبتحصل فيه بطارية لحفظ التخازين والوقت والتاريخ للجهاز. إذا فضت البطارية مع مرور الوقت التخازين بتنمسح من الجهاز نهائيا، وهذه من العيوب الكبيرة للجهاز. لكن في حل ثاني بخبركم عنه بعد شوي. في أعلى الجهاز في فتحة الكاترج انبوت، هذه تقدر تركب فيها إضافات فرعية للجهاز، على سبيل المثال نفس السيف باك اب. وظيفتها هي إعطاء مساحة إضافية للجهاز، ونقدر نعتبرها ميموري كارد، ومساحتها 512 كيلو بايت، على خلاف مساحة الجهاز الداخلية اللي هي 32 كيلو بايت. وتقدر تركب بعد بهالفتحة قطعة الرام، واللي راح تحتاجها بشكل رئيسي في بعض ألعاب القتال، وتسرع اللودينج بشكل كبير. وبسبب هالشيء السيجا ساترن يعتبر أفضل منصة لألعاب القتال بذاك الوقت. للعلم في موديل 2 حق السيجا ساترن، والفرق هو أزرار الواجهة الأمامية اللي هي دائرية، على خلاف موديل 1 اللي أزراره بيضاوية أو مقوسة. هذيل هني الفتحات الأمامية لأيادي التحكم. هذه يد الخاصة بالجهاز، هي تشبه يد الجينيسيس اللي فيها 6 أزرار مع تغيير بسيط بالشكل، وهي ممتازة جدا حق ألعاب القتال. هذا الديباد وهو عملي جدا. هذا زر ستارت، وهذه الأزرار الرئيسية بالواجهة A B C X Y Z، واليد فيها بعد أزرار الكتف وهم L و R، والضغط عليهم سهل. في عدة أشكال لليد بحسب الموديل، وبشكل عام الأيادي جدا ممتازين.
وتقدر تركب بعد قطعة تعدد اللاعبين، والقطعة الوحدة فيها 6 لاعبين. وتقدر تركب بعد في الفتحة الثانية نفس القطعة في حالة إذا بتلعبون ألعاب تدعم أكثر من 6 لاعبين. للعلم حتى بلاي ستيشن 1 يستخدم قطعة مشابهة بس ل4 لاعبين. هذه معلومة جانبية بس. بنتكلم عن الإكسسوارات. اللي تشوفونه هو أيادي خاصة حق لعبة نايتس، وهي بعد قابلة للاستخدام في الألعاب الأخرى. ميزتها هي احتوائها على الأنالوج. هذه أركيد ستيك رسمية من سيجا، وهي طبعا مخصصة لألعاب القتال، وفيها المحتويات المعتادة في كل أركيد ستيك نفس التوربو وسرعة اللعب. هذه النوع من الاكسسوارات موجهة حق محبي ألعاب القتال بالمقام الأول. هذا مسدس خاص حق ألعاب اون ريل شوتر، لكنه قابل للاستخدام لشاشات الCRT فقط، وما تقدر تستخدمها على شاشات HD. للعلم في اكسسوارات أكثر، لكن ما نقدر نغطيهم عشان ما نطول أكثر، وركزنا على ما هو المتوفر. هذه قطعة الموفي كارد. هذه تتركب في الفتحة الخلفية للجهاز، ومن وظائفها تشغيل أفلام فيديو CD على الجهاز. وهذا فيلم الفيديو CD. الحين بنستعرض لكم الأغلفة. للعلم كل ريجن يستخدم غلاف مختلف تماما عن الباقين، وبتشوفون كيف. هذا الغلاف الياباني هو بنفس الأغلفة الشائعة، لكن اللي يميزه هو الارت ستايل، خصوصا مع هالبار الذهبي. هذا شكله يوم تفتحونه. هذا الغلاف الياباني اللي يشمل محتويات إضافية أكثر، نفس الرام اللي يسرع اللودينج، وبصراحة هي تعطي فخامة أكبر من الأغلفة الاعتيادية. هذا الغلاف الأمريكي، هذا أطول وأكثر سماكة بفرق كبير، رغم أنه ياخذ مساحة كبيرة بالتخزين، لكنه فخم في نفس الوقت. هذا الغلاف الأوروبي نفس حجم الأمريكي لكنه أقل سماكة، ويستخدم خامة مختلفة من البلاستيك تقريبا نفس أغلفة الDVD، وما يتعرض للكسر بسهولة. للعلم الجهاز مغلق إقليميا أو ريجن لوكت. لحسن الحظ مع الوقت تم إنتاج قطعة معدلة داخلية تحل هالمشكلة، بس الحل الأبسط بهالكاترج اللي هو الأكشن ريبلاي. هذا نفس وظيفة الجيم شارك، وفي نفس الوقت يشغل لك كل الريجنات، وحتى الرام اللي فيه ريجن فري لكل الألعاب، بمعنى أنك ما راح تحتاج رامات مستقلة لكل لعبة. الحين بنتكلم عن ألعاب الجهاز. من باب التوضيح، هالقائمة تمثل رأينا الشخصي، ونحن بالعادة نذكر 10 ألعاب لكل جهاز نراجعه، فإذا فوت اللعبة فهذا لا يعني استنقاص من باقي الألعاب. للعلم يا أعزائي المشاهدين أن كل لاعب مر بتجربة مختلفة، وحتى مكتبة مختلفة من الألعاب عن غيره، فشيء طبيعي أن بنفوت بعض الألعاب لأننا مضطرين وما نريد نطول عليكم وايد. المهم نبدأ. دايتونا USA. أنا مش من محبي ألعاب السباق الواقعية، وأميل للخيالية أكثر، بس هاللعبة بصراحة حلوة وفيها تحدي، وبذاك الوقت
كانت من أقوى ألعاب السيارات الواقعية. 3 ديرتي دورف. لعبة قتال أرصفة فريدة جدا من نوعها. أنت تتحكم ب3 أقزام وكل واحد عنده قدرات خاصة. اللعبة تستخدم جيم بلاي جدا مميز. إذا لاعب تعرض ضربة واحدة يدوخ، ولازم لاعب الثاني يقومه بالضرب. أهم شيء إن ثلاثتكم ما تدوخون ولا راح تخسرون حياة. المميز بهاللعبة إنها تدعم 3 لاعبين، وهي من أكثر ألعاب القتال الأرصفة الفريدة من نوعها. داي هارد أركيد. هاللعبة نزلت على الأركيد، وشيء ممتاز إن نشوفها على الأجهزة المنزلية. لعبة قتال أرصفة ثلاثية الأبعاد، وهي ممتعة بشكل كبير. طبعا اللعبة مبنية على فيلم سينمائي مشهور وتستاهل التجربة. فيرتشوا فايتر 2. لعبة قتال ثلاثية الأبعاد، وكانت تعتبر منافس حقيقي لسلسلة تكن بذاك الوقت. حاليا سلسلة في سبات حتى الشعار آخر. اللعبة تميزت بسهولتها في التحكم وبالعمق بالجيم بلاي، والتنفيذ الحركات بشكل عام سهل نسبيا، وطاقم الشخصيات اللعبة جيدين. نايتس انتو دريمز. لعبة من تطوير سونيك تيم. هالشخصية كان لها ظهور في سونيك ادفنتشر الأولى، بس بوايدين كانوا يعرفونها وما يعرفوا بعد ان في لعبة لها شخصية، وهي حتى من احلى العاب الجهاز. هاللعبة نقدر نقول انها بلاتفورم بشكل مميز، بحيث ان الشخصية تطير طول الوقت وتدخل في حلقات ويتم سكور. لعبة ممتعة وفريدة جدا. سونيك آر. لعبة سباق جري لشخصيات سونيك. اللعبة مش قوية نفس ماريو كارت وكراش ريسنج، لكنها مش سيئة. التحكم فيها مش عملي وايد، لكنها مع مرور الوقت بتتعود عليه وبتستمتع فيها. اللعبة فيها شخصيات عديدة لسونيك، وفي منهم ما طلعوا بألعاب مسبقة. الساوند تراك بصراحة حلو. The House of the Dead. لعبة أونريل شوتر نفس شاكلة فيرتشوا كاب وغيرها، بس هذه طبعا أفضل منها، وهي مسلية وحماسية بشكل عام. ما في شعور أفضل من تفجير رؤوس الزومبيز. هاللعبة حالتها لو تلعبها بمسدس ضوئي وبتعيش التجربة المطلوبة. طبعا في لعبة ممتازة أخرى نفس ما ذكرنا، وهي فيرتشوا كاب. بالنسبة كذكر جانبي، يمكن هي مش بنفس روعة The House of the Dead، بس تظل مسلية جدا. نفس ما ذكرت، أفضل تجربة لهالألعاب هي اللعب على المسدس الضوئي. شينوبي إكس. البعض يمكن ما يعرف ان هاللعبة موجودة على سيجا ساترن ولعب الأجزاء الماضية. هاللعبة تعتبر من جوار مخفية على الجهاز. الحلو انه ماشي على رتم الأجزاء الماضية، ومو معاملينها على انها اللعبة جديدة بالكامل. الجيم بلاي بصراحة ممتع، واللعبة تستخدم رسومات رقمية، وهالشيء نادر ما نشوفه في ألعاب المنصات والأكشن. فايتنج فايبرز. من الجوار مخفية على الجهاز، واللي تمت فقط على أجهزة السيجا. لعبة قتال ممتعة وبسيطة، وتشبه شوي فيرتشوا فايتر. شيء مؤسف ان الجوار نفس هذه ما استمرت، وكان لها فرصة انها تنافس الألعاب الكبيرة. انمي زيرو. لعبة رعب بقاء، لكنها بأسلوب مختلف عن ألعاب الرعب الأخرى، وهي تعتمد على تحقيق وتحري. هاللعبة مش موجهة للاعب العادي، وإنما حق اللاعبين اللي يحبون الألغاز والتحقيق. من الجوار مخفية على جهاز السيجا ساترن. عموما هذا كل شيء بخصوص الألعاب. اوكي، وصلنا ختام ما بغينا. شو؟ ماشي. مهم حكومة، شو رايك في الجهاز؟ لا تقول لي عن هالجهاز. هالجهاز صراحة في وقته كان شيء فخم وشيء جميل، وانا الصراحة كنت وايد احب هالجهاز. ما ادري ليش يعني الناس تشوف مثلا آراء مختلفة، اللي يقول لك الجهاز فاشل واللي يقول لك الجهاز حلو. طبعا انا اشوف الجهاز حلو، ما في شيء يعني، ما شفت سلبيات شيء عليه.
العاب الفايت اللي عليه حلوه، والعاب المغامرات عليه حلوه. طبعا العاب الفايت احسن شيء تلعبها عليه بسبة الرام. بسبة الرام وعندك مثلا العاب الفايت اللي عليه مثل ما تقول قريب نسخة الاركيد، هالشيء الحلو اللي فيه. زين انت ما قلت لي شو رايك في الجهاز؟ انا اسمه قلت في الفيديو انا ما لحقت عليه، ما اشتريته. ما اشتريته؟ لا. انزين خلني اروح احسن لي. اوكي دام نروح، خليني بقول لكم على سر بسيطة، وهي تلميحة حق الحلقة الجاية. بتكلم عن الجهاز المنافس نينتندو 64.